أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أغلب عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين
آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبل لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم ولا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم إنك قلت وقولك الحق. اللهم إنك قلت وقولك الحق. اللهم إنك قلت وقولك الحق. اللهم إنك قلت وقولك الحق.
اللهم إنك قلت وقولك الحق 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 اللهم إنك قلت وقولك الحق. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. أسألك اللهم إن تبطل سحر المسحورين اللهم دمر كل سحر دخل البطون والأرحام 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 اللهم دمر كل سحر دخل البطون والأرحام. اللهم أبطل كل سحر مأكول مشروب اللهم أبطل كل سحر مأكول مشروب اللهم أبطل كل سحر مأكول مشروب اللهم أبطل كل سحر صنعه لتفريق بين الأزواج اللهم أبطل كل سحر صنعوه لتفريق بين الأزواج اللهم أبطل كل سحر صنعوه لتفريق بين الأزواج اللهم أبطل كل سحر مشوش اللهم أبطل كل سحر مرشوش فمنازل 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 اللهم أبطل كل سحر مدفون في قبر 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 اللهم أبطل كل سحر سبب الأمراض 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 اللهم أبطل كل سحر سبب الأمراض. بسم الله العظيم الأعظم بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان إفريت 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 كل شيطان إفريت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم يا قاسم الجبابرة وكاسر الأكاسرة دمر كل ساحر وساهرة دمر كل ساحر وساهرة دمر كل ساحر وساهرة دمر كل ساحر وساهرة. اللهم دمر السحرة ومن شايعهم ومن ناصرهم ومن صنع السحر منهم ومن ذهب إليهم عاملا متعمدا. اللهم حل ما عقدوا اللهم حل كل ما عقدوا اللهم حل
كل ما عقدوا. اللهم فك ما ربطوا، اللهم فك ما ربطوا، اللهم فك ما ربطوا. اللهم ابطل ما نفثوا، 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 اللهم ابطل ما نفثوا. اللهم ابطل السحر بأعوانه ما علمنا منه وما لا نعلم. اللهم ابطل ما كان من سحر مشروبا، اللهم ابطل ما كان من السحر مشروبا، اللهم ابطل ما كان من السحر مشروبا، اللهم ابطل ما كان مطعوما، اللهم ابطل ما كان مطموعا، اللهم ابطل ما كان مطعوما، اللهم ابطل ما كان ملموسا، اللهم ابطل ما كان ملموسا، اللهم ابطل ما كان ملموسا، اللهم ابطل ما كان مدعوسا، اللهم ابطل ما كان مدعوسا، اللهم ابطل ما كان مدعوسا، اللهم ابطل ما كان معلقا، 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 اللهم ابطل ما كان مدفونا، اللهم ابطل ما كان مدفونا، اللهم ابطل ما كان مدفونا، اللهم ابطل ما كان تحت التراب، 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 اللهم ابطل ما كان تحت الشجر، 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 اللهم ابطل ما كان تحت الهجر، اللهم ابطل ما كان تحت الهجر، اللهم ابطل ما كان تحت الهجر. اللهم ابطل ما كان تحت اللهم ابطل ما كان في البحر، اللهم ابطل ما كان في البحر، اللهم ابطل ما كان في البحر، اللهم ابطل ما كان في قدر، اللهم ابطل ما كان في قدر، اللهم ابطل ما كان في قدر، اللهم ابطل ما كان في القبور، اللهم ابطل ما كان في البطور، اللهم ابطل ما كان في القبور، اللهم ابطل ما كان في القبور، اللهم ابطل ما كان في القبور، اللهم ابطل ما كان في بيت الساحر، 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 اللهم ابطل ما كان في البطون، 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 اللهم اخرج ما كان في الارحام، اللهم اخرج ما كان في الارحام، اللهم اخرج ما كان في الارحام من عذاب، اللهم ابطل ما كان خيوطا، اللهم ابطل ما كان خيوطا، اللهم ابطل ما كان خيوطا، اللهم ابطل ما كان مسلسلا، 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 اللهم ابطل ما كان مسلسلا. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون، اللهم أهلك أقواهم، اللهم أهلك أعتاهم، اللهم أهلك أمكرهم وأكبرهم، اللهم أهلك أمكرهم وأكبرهم وأدناهم وأخفاهم،
وأكبرهم وأدناهم وأخفاها. اللهم أهلك أعلمهم بالسحر وأشدهم. اللهم أهلك أعلمهم بالسحر وأشدهم وأقواهم ساحرا. اللهم أهلك كل جبار عنيد. اللهم أهلك كل جبار عنيد. اللهم أهلك كل جبار عنيد. شيطان متكبر مريد. شيطان متكبر مريد. اللهم أهلك من تسلطوا بالسحر على عبادك. اللهم أهلك من تسلطوا بالسحر على عبادك. اللهم اقتل بددا فإنهم لا يعجزونك. اللهم اقتلهم بددا فإنهم لا يعجزونك. اللهم اقتلهم بددا فإنهم لا يعجزونك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. حامين والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فاصر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون.